السلام عليكم، معكم عصام تعليم. اليوم غادي نشوفوا الشرح تاع لابارتي 3 تاع الشابيتر 5 دو لا بواط ا ميرفاي. نبداو على بركة الله. qu'il soit qu'il soit glorifié, il n'y a Dieu que lui. كما نقولوا راهم يهضروا على سيدي ربي. فوالا لو سيلونس غينا رحمة، كما نقولوا سادة الهدوء، سادة السكوت، الصمت. رحمة continua à tirer sur ses cheveux à l'aide d'un peigne de corne. رحمة كما نقولوا كملت المشيط ديال شعرها واحد المساعدة نتاع واحد المشطة ديال القرن، ديك المشطة هكا اللي عندها القرن. ما mère se mit debout, poussa un long soupir de enfin ما وقفت ودارت واحد التنهيدة وقالت j'ai aidé de mon mieux. J'ai aidé de mon mieux كما نقولوا عاونت باللي نقدر عليه لالا عيشة dans ses démarches في هاد الإجراءات اللي كانت دير. Maintenant je me sens triste et fatigué. دابا راني نحس بالحزن وبالتعب. Voilà. Nous nous engageâmes dans l'escalier, ma mère et moi, كما نقولوا طلعنا في الدروج أنا وما. Des cris, des hurlements déchirent l'atmosphère. وبدا خطرة واحدة فجأة، يعني des cris صرخات، des hurlements بكاء والصرخات déchirèrent l'atmosphère، بداو كما نقولوا يقطعوا ذاك الجو. La tempête de pleurs عاصفة تاع البكاء et de vocifération تاع الصياح s'intensifia، اشتدت كما نقولوا، اعتدى الصوت تاع الصياح والبكاء. Le bruit venait de la maison voisine، هذا الصداع كان جاي من الدار تاع جيراننا. Nous remontâmes en courant، كما نقولوا عاودنا مشينا في الساعة. La surprise passée، مفاجأة فاتت. Des questions fusèrent de partout، والأسئلة بدأت تدور في كل مكان. Qui est mort؟ Qui est mort؟ شكون مات؟ شكون مات؟ Des groupes de femmes، مجموعة ديال النساء s'étaient formés، تشكلوا au-dessus du mur، تحت الحيط، يعني من جهة الحيط كي سوربلومبي نوتخ تيراس، واللي كيما نقولوا يشرف على، كيما نقولوا بحال عنده الشرفة، عنده بحال يرقب على التراس ديالنا. et celle de la maison d'où partaient les cris de désespoir، وحتى ديك الدار اللي كيخرج منها لي كري، الصرخات ولي ديزيسبوار، هو خيبة الأمل يعني والحزن. اي جاكاسي بقاو يهضروا اكسبليكي ويشرحوا، جيستيكولي ويتحركون بسرعة، طوندي لو كو وكيحنيو هكا العنق ديالهم pour entendre de nouveaux hurlements باش يسمعوا صرخات جديدة. فوالا. اون ديستانغي وبدينا نميزو دون لو فاكارم، في ديك الهلهله ديك تاع البشر. اون فوا بلو غريل، واحد الصوت بلو غريل كو لي زوتر سو لامونتي، غريل كيما نقولوا رشيق ولا كيما نقولوا مسموع، كو لي زوتر سو لامونتي، وعلى الاخرين اللي كانوا كينحبوا النحيب لامونتي. لي فام arrivaient des terrasses éloignées، النساء جاو من بلايص بعاد. sauter par dessus les murs de séparation، وكما نقولوا كينقزوا داك الحيط نتاع الفصيل، داك ميغو دو سيباراسيون نتاع الفصل. جونغلي يلعبوا افيك اون ايشيل ترو كورت، مع واحد كما نقولوا يتسلقوا بحال هكا واحد السلم قصير، غير واحد هكا، واحد بحال الصور، ماشي شي تقول هذا شي حيط ولا. les unes se tenaient à califourchon sur le mur، شي وحدات كما نقولوا كاليفورشون بقاو هكا يجبدوا رجليهم على الحيط. لي زوتر ليسي بوندر لور جامب، وشي وحدين خلاو هكا ركابيهم معلقين. اون فيي نيغريس، واحد المراه كحله كما نقولوا شيبانيه. دون جو نو فوايي كو لا تيت، واللي ما شفتش منها مسوى الراس ديالها. اي لي دو بغا ويديها ني عريانين. دان نوار لويزون، كما نقولوا كحله بحال تاع لويزون. agita ses deux mains وكما نقولوا تلعب بيديها هكا dans les pommes rosées me fascinaient، وخلال داك لي بوم، دون لي بوم روزي، داك النخيل كما نقولوا النخيل الوردي هكا، هي كما نقولوا تحاول تلفت الانتباه. مي فاسيني كما نقولوا اذهلتني. elle imposa silence aux femmes، حاولت تفرض، امبوزي يفرض، حاولت تفرض السكات على النساء. ما تخافوش، المصطلحات اللي نشوفهم انكم تقدروا تستعملوهم في الاكسبريسيو اكريت غادي نديرهم في فيديوهات بوحدهم، كل شابيتر كندير له هكا المصطلحات ديالو المهمين باش تحفظوهم. ما يمكنش تحفظ المصطلحات كاملين تاع لا بواط اميرغي،
بزاف حتى واحد ما يقدر عليها. Je sais qui est mort, répéta à plusieurs reprises la vieille esclave. قالت لهم راني عارفة شكون مات وبقات تعاود عدة مرات. ديك المرأة الشيبانية لا فياي اسكلاف، ديك العبدة كما نقولوا الجارية الشيبانية، اسكلاف وعبد. سيدي محمد بن طاهر سميتو سيدي محمد بن طاهر لو كوافور، هذا حلاق. elle était malade depuis 2 mois، كان مرض هذه شهرين ومات. de quoi il est mort demanda une jeune femme، واحد المرأة صغيرة سولت باش مات. qui portait sur la tête un foulard jaune، واحد المرأة صغيرة دايرة واحد الفولارة هكا صفراء، سولتها قالت لها باش مات. Dieu seul le sait répondait la négresse. غير سيدي ربي اللي راه عارف، جاوبت ديك المرأة ديك النيكا ديك السمراء. مي سي بيان سيدي محمد بن طاهر، ولكن هذا راه سيدي محمد بن طاهر اللي مات لو كوافور كي مور. قالت لهم يعني مانيش عارفه باش مات، ولكن راني متاكده باللي اللي مات هو سيدي محمد بن طاهر. Les femmes restèrent silencieuses. النساء بقاو ساكتين. La tête de la négresse disparut. اختفى الراس ديال ديك المرأة السمراء الكحلة. Les mains s'arrêtèrent un moment sur l'arrêt de mur puis s'évanouirent à leur tour. النساء هكا بدا حطوا يديهم على l'arrêt الحيط، على ديك السور المير. puis s'évanouirent à leur tour، وبحال يبداو يدوخوا هكا، يعني تأثروا يعني. Tout le monde voilà tout le monde dans le quartier connaissait سيدي محمد بن طاهر. كاع الناس كيعرفوا سيدي محمد بن طاهر في ديك الدرب. لو كوافور معروف كان هو كوافور. اي سابيي دو بلون، كان دائما يلبس الابيض. بورتي اون بارب غار، كان داير واحد اللحيه هكا نادره يعني بيزار في شكل. اي سور سي ليفر فلوتي ان ايترنيل سورير، وكان دائما كيبتسم، جامي شافو هكا الوجه ديالو ما فيهش ابتسامه. elle faisait son marché lui-même، كان كيدير لا مارشي ديالو هو بوحدو lui-même. et maintes fois كما نقولوا بزاف تاع الخطرات، مينت فوا مرات عده. جو لافي كروازي، كنت تكروازاي انا وياه يعني نتلاقاو. دون نوتخو امباس، في الدرب ديالنا، شارجي دان كوفان دلفا، كما نقولوا في ذاك الدرب ديالنا شارجي هاز واحد الكوفان، واحد القفه ديال الحلفه. on y pouvait voir les légumes de la saison، كنا نقدروا نشوفوه وهو صارف الفواكه الموسميه. كيلكو فوا وشي مرات كيدي واحد المورسو دو فيوند غوز، اللحم هكا غوز يعني اللحم، دي اونيون اي دو ليل. شي مرات كيدي هكا البصل، وشي مرات كيدي الثوم. les hurlements الصراخات s'étaient calmés، كيما نقولوا نقصت شويه. لو فاكار s'était transformé، ديك الحايحايه وداك الشيء كيما نقولوا تحولت اون لامونتاسيون، كيما نقولوا غير واحد النحيب، بداو يبكيو يعني هكا بشويه. لا اون لامونتاسيون كونتيني، نحيب متواصل. sur un ton grave، واحد الطريقه شديده. une sorte de chant au rythme naïf، كيما نقولوا بقاو يمجدوا هكا بواحد الطريقه ساذجه وغير بواحد الريتم. يمكن ديجا حضرتوا لها، كنساي لها الهو ولا يمجدوا. ها ابويا انا نحضر لها فاش مات جدي، كانت عمتي تقول هكا بطريقه تغني ابويا ها ابويا بحال هكا طريقه يلهلهو الله يرحمه مسكين. ما مير ديسوندي دون لا شامبر، ما هبطت للبيت. elle remonta la tête enveloppée، هزت راسها الراس ديالها dans une légère couverture، كيما نقولوا لوات على شعرها واحد الفورانه خفيفه ولا بحال هكا ليجي خفيفه، كوفرتير واحد الغطاء خفيف. il dit ارحمه وقعد رحمه. je vais passer par dessus le mur، غادي نمشي من جهه الحيط. cela me fera du bien d'aller pleurer un peu، هادشي غادي يخليني نحس مزيان انني نمشي نبكي شويه. وهادشي راه علميا يعني انه الانسان فاش يبكي الجسم ديالو كيفرز واحد الهرمون تاع الاوكسيتوسين، وايضا الجسم ديالو كيتخلص من دوك هرمونات القلق الو كنرتاحوا. ولكن ماشي دائما، اذا كنت تبكي دائما كل نهار كل نهار هذيك علامه من علامات الاكتئاب، وين خصك تحاول تلقى حل، يا تمشي للطبيب يا المهم الله يفرجها على كل واحد. نوليو. مي لوي ديز امين موا، يعني قلت لها يعني اديني معاك يا سيدي محمد. جو فو موا اوسي بلوري ان بو، حتى انا راني باغي نبكي شويه. نو ديسيدا ما مير non, décida ma mère. Tu es encore trop jeune. ما قالت لي لا ما نقدرش نديك، راك عاد صغير. et puis tu es un garçon، وانت راك راجل. واش كاين واش الرجال يبكيو؟ tout à l'heure واحد شويه les récitateurs عفوا du courant viendront psalmodier
قالت له واحد شويه غادي يجيو الطلبه، يعني الفقهاء تاع القران اللي كيكونوا في الفقهاء فياندرون، غادي يجيو يقراو بصالمو ديالهم، يجودوا ولا يرتلوا، اي تو بوغا تو جواندر، وتقدر تما تنضم لهم. Je veux pleurer, je veux pleurer, insister, je attrape et pleure pour de bon. قالت له سكت ولا بكي عليا بصح، كيما نقولوا قال لها بغيت نبكي، راني باغي نبكي. هنا نوصلوا للنهايه تاع لا بارتي 3. نتمنى تكون عجبكم الشرح. اذا كان عجبكم الشرح واستفدتوا منه، نتمنى ديروا جيم الفيديو، نتمنى تشتركوا في القناه وتبارطاجيو الفيديو تاع مع الاصدقاء تاعكم. ولا عندكم شي تساؤل ولا شي جو سي با، كتبوها في لي كومونتير. وصافي هادشي اللي كاين. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله ليكم، وان شاء الله تجيبوا شي نقطه اللي تفرحكم وتفرح والديكم. السلام عليكم ورحمه الله.